السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشرح اليوم طريقة قياس التويست ريت في أي عيار، في أي بندق، في أي سبطانة تبغى تقيس التويست ريت. اللي نحتاجه متر بالإنش وشطرطان وصيخ تنظيف، بس أنا أفضل إنه يكون الصيخ وصلة واحدة. إذا الصيخ عندك من النوع اللي يتفكك حاول إنك تحط له لوكتايت ولا شيء على أساس ما يدور أو يتفكك، يعني يكون وصلة واحدة، وقطن التنظيف اللي تستخدمه. تمام. طريقة انك تحط قطنة التنظيف، فنجيب صيخ التنظيف نحط القطن، نبدأ ندف الصيخ لين نحس ان الصيخ بدأ يدور، معناته بدأ يمسك في القروف. نوقف، نجيب الشطرطان نقطع وصلة، نلزقها في آخر الصيخ ونخليها باتجاه الساعة 12 بالشكل هذا، شايفين؟ خليها باتجاه الساعة 12. تمام. بعدين نجيب المتر بالإنش ونبدأ نقيس. أنا استدل بحافة الجهاز من هنا، إذا كانت السبطانة مفكوكة بداية السبطان تقيس منها إلين حافة الشطرطان بالإنش زي هنا 16.5 تقريبا. الحين نبدأ ندف الصيخ، راح يدور مع القروف، راح نخلي الشطرطان ياخذ لفة كاملة من الساعة 12 لين يرجع للساعة 12، يعني ياخذ الشطرطان دورة كاملة. تمام. وبعدها نوقف. لو نلاحظ الشطرطان بدأ يلف لين يرجع للساعة 12. فإذا وقف الشطرطان كذا رجع للساعة 12 أخذ دورة كاملة لين وقف الساعة 12، نرجع نقيس برضه بالإنش. أول قلنا 16.5. تمام. الحين نشوف كم، برضه تقيس من نفس المكان اللي قست منه أول. الحين لو نشوف أعطانا 6.5. طبعا أنا أقيس على حافة الشطرطان من هنا، تبغى تقيس من هنا، تبغى تقيس من النص، اللي يريحك، بس في كل مرة نفس القياس يكون. فهنا عطاني 6.5، وأول 16.5 نطرحهم من بعض كم يبقى 10، معناته التويست عندك 10. وهذه طريقة قياس التويست ريت بكل سهولة. زي ما قلت لكم، أهم شي يكون الصيخ وصلة واحدة وتكون القطنة محشورة عشان تمسك في القروف وتلف. إن شاء الله أن الفيديو أفادكم، وبالتوفيق.